السلام عليكم، تحياتي لكل الشرفاء والشريفات داخل الوطن وخارج الوطن. تحيات عبد ربي نبي بن عيسى، لنأكد للجميع أن عبد ربي نبي بن عيسى من أكبر الشاكرين والحامدين. من دائما ما أقول إخوان الأخوات في التدوينات ديالي، الحمد لله على النعمة ديال الحمد. كذلك دائما ما أختم التدوينات ديالي في البدء كانت مشيئة الله، وفي البدء كانت القناعات. عندما أقول في البدء كانت مشيئة الله، يعني أنني أؤمن بقضاء الله وقدره بخيره وشره، وأنني الإخوة والأخوات أحمد الله على كل صغيرة وكبيرة. واللي كيبقى فيا وهو أن البعض عندما أنشر العديد من التدوينات أعرف فيها بالمشكل ديال الطرد ديالي من الوظيفة العمومية، وكذلك واحد مجموعة ديال الامور اللي كتهم الحياه الشخصيه ديالي في اطار التعريف بالقضيه ديالي. كيخليو هاد الامور هذه كامله وكيقول لك احمد الله، وكانني الاخوان والاخوات لست من الحامدين والشاكرين. مع العلم اخوان والاخوات انني عندما كنت طالبا جامعيا انجزت بحثي في موضوع الموت او في تيمة الموت. لدي إجازة إخوان الأخوات في أدب عربي تخصص لسانيات، بالعنوان ديال تيمة الموت عند الشاعر بدر شاكر السياب. ومن داخل مدينة ديال ريكون دائما ما أعتبر أن الموت نعمة، ليس في إطار السلبية وإنما في إطار أنني أعتبر أننا مجرد عابري سبيل، أننا لسنا مخلدين داخل هذه الأرض هذه. وفي آخر المطاف نحن سنرحل والبقاء لله فقط. إذا من داخل مدينة ديال ريكون كل من عليها فان وسيبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إذا من داخل مدينة ديال ريكون الخلود لله عز وجل فقط والبقاء لله عز وجل فقط. نحن فقط فقط عابري سبيل. إذا من داخل مدينة ديال ريكون أؤكد الحمد لله والحمد لله والحمد لله والحمد لله والحمد لله، لأنه باش ما تعرفش أنني واحد الإنسان سلبي أو متشائم، بالعكس أكثر من 42 سنة داخل مدينة ديال ريكون وفي شمال المغرب، جوت المغرب كامل، ولدي طاقة إيجابية رغم الطرد من الوظيفة العمومية، رغم الطلاق، رغم واحد مجموعة ديال الإكراهات. أؤكد أن الحياة يجب أن نعيشها بحلوها ومرها. وفي آخر المطاف عندما أنشر على الانتحار فقط من باب أنني نقول لا للانتحار، نعم للحياة. في آخر المطاف غادي نختم بواحد الحديث نبوي قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: إذا مات بنو آدم انقطع عمله إلا لثلاث: أولا صدقة جارية، علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. إذن من داخل مدينة ديال ريكون مجددا الحمد لله والحمد لله والحمد لله. ولا عزاء لكل حاقد، لكل من يريد أن يدخل إلى المنشورات ديال النبي بن عيسى فقط من أجل أن ينتقد. أحمد الله وكأنني أنا ما حامدش الله، بالعكس من الحامدين الشاكرين. الله يفرج على كل مظلوم وكل مظلومة. من حقي أنني نعرف بالقضية ديالي كموظف مطرود من الوظيفة العمومية ظلما وعدوانا بسبب مواقفه السياسية بمكالمة هاتفية. عندما أقول أنني مطرود، هذا ليس شكوى وإنما تعريف بالقضية، والشكوى لغير الله ما دل. في آخر المطاف الملف ديالي كيف المحكمة الإدارية بالرباط. ومن داخل مدينة ديال ريكون عاش الحق ويسقط الظلم. تحيات عبد ربي نبي بن عيسى، مجددا الحمد لله والحمد لله، ودائما من الحامدين الشاكرين. الله يجعلنا ان شاء الله دائما نبقاو حامدين شاكرين الله عز وجل، لاننا في اخر المطاف راجعين عند الله عز وجل. تحياتي.